لا فامي كي داير لاباس عليكم كلشي مزيان كلشي هذاك نتمنى تكونوا بالصحة والسلامة وتكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وغادي انا في هذه البلاصه هذه بالضبط. غادي نمشي الواد هو قريب ليا. غادي نشوفوا الواد ونشوفوا شنو فيه، نكتشفوا شنو كاين تما، نشوفوا واش كاين شي حاجه زوينه. الطبيعه شي حاجه، نشوفوا شنو كاين تما في الواد. غادي نكتشف الواد انا اول مره غادي نشوف هاد البلاصه هادي. يلاه جيت ليها وغادي نشوف هاد البلاصه هنا شنو كاين ان شاء الله. المهم الخوت اللي دخل جديد مرحبا به، وما ينساش اشتراك ويفعل الجرس باش القناه ان شاء الله تكبر. انتم الخوت كما كتشوفوا هذا الزيتون تبارك الله. الزيتون يعني الشجر ديال الزيتون تبارك الله موجود. يعني الواد هو هذا اللي غادي ليه، هو مقال والو، وهذا هو كيبان. هذا كيتسمى العريش، حنا كنقولوا له العريش. هذا العريش كينوض مع الواد وكاين القصب، وكاين هذا الربيع هذا. يعني هذا مع جنب الواد، هذا العريش هذا كينوض. انا الخاطر غير غادي على الله وصافي، ما تعرفش نخرج. يكون شي حلوف هنا ولا شي حاجه. كنسمعو كيقول لك راه كاين الحلوف، كاين الحلوف، لكن ما عرفتش واش كاين الحلوف بصح ولا غير كيقولوا. ها الواد قربنا له. يا سلام يا سلام، شوف على الاجواء، شوف اجواء واعره بزاف. شوف على منظر تبارك الله. تبارك الله على اجواء كبيره. يا سلام يا سلام. هما الناس ساكنين من الواد لهيه، كاين ناس ساكنين راه ماشي يديروا لهيه، كيقطعوا من داك البلاصه. راه هي كاين واحد الطريق كاينه تما، ماشي طريق يعني، غير كيقطعوا الواد وكيمشيو من تما، يمشيو طط وكيمشيو لهيه. هاد الواد هذا من كيكون كبير كيكون واعر بزاف، ميقدرش شي واحد يقطعه. وما كاينش القنطره، يعني هاد الواد هذا كامل يعني ما فيهاش القنطره. هنا ما كاينش قنطره، كاع الناس ملي كيحمل الواد يعني الناس ما كتقدرش تقطع وتمشي يعني كيقطعوا ديوراهم ولا شي حاجه، ولا يمشيو يقطعوا يتسخروا ولا شي حاجه. يعني هاد الواد هذا راه كبير بزاف في وقت الشتا. ملي كتكون الشتا راه كيجي بحال البحر تبارك الله. الخوت دابا غادي نقطع على هاد الحجر هذا. كاين هاد الحجر هكا، غادي نقطع عليه نمشي لاتجاه الاخر. غادي نشوف. تكتشفوا معايا البلاصه هذه كيفاش دايره. بسم الله. هو دايرين حجار، هذا دايرين واو. مساكن دابا دايرين الحجر هذا باش يعني بلا ما يتعذبوا يحيدوا مثلا، يعني يحيدوا الصباط باش يقطعوا مثلا الواد. سميتو دايرين الحجر هذا بحال هكا في الصيف كيقطعوا عليه، يعني كيقطعوا هذا الحجر هذا. ولكن ملي كيكون الواد كبير راه هذا راه الواد راه كيبقاش هذا، راه كيديه الواد هذا الحجر هذا.
اي. انا قطعت. تبارك الله على جمال في هذا الواد هذا. صراحة يا سلام والله. واحد الاحساس جميل واعر بزاف. عاد كتشم هاد الريحة ديال الواد وكتشم هاد الريحة ديال هاد العريش هذا. عرفتي واحد الريحة واعرة يا سلام. ما شاء الله. نديرو شوية ديال لونطريمون. عرفتي هاد الواد هذا والله الا واعر غير ديال لونطريمون. صحاب لونطريمون عرفتي راه يجي مع هاد الواد واعر. جري ودير شوية ديال السبور وسير دوش مع الطبيعة يا سلام. شوفوا كسيفا تبارك الله قطع الواد على الحجر. زيد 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 زيد. شو تبارك الله. شو تبارك الله. شو تبارك الله. شو باغي دوز معايا. شو قولوا السلام عليكم. قولوا السلام عليكم. اي اي. تبارك الله. شو تبارك الله. شو خير تبارك الله.